السلام عليكم ومرحبا بكم أعزائي التلاميذ في واحد لا سيونس نيميرو 4. الدرس هو لا فونكسيون لينيير اي لا فونكسيون افين. إذا غنعطيكم تاني واحد ليكزارسيس جلوبال في هذا الدرس هذا. دونك لي كيستيون فريكونت اكزامان ريجيونال غناخد يعني حاولت باش ناخد لي كيستيون من الأسئلة اللي كتحط في الجهوي. إذا بالنسبة لا سيونس نيميرو 1 و 2 و 3 غتلقاو لي ليان ديالهم في الديسكريبسيون، وبالنسبة للحصة رقم 5 غتلقاو له ليان في الديسكريبسيون. دونك هاد التمرين هذا كما قلت لكم تمرين شامل. لا سيونس نيميرو 1 كنت تكلمت على لا فونكسيون لينيير، لا سيونس نيميرو 2 تكلمت على لا فونكسيون لينيير، ولا سيونس نيميرو 3 تكلمت على لا فونكسيون افين. دابا هاد ليكزارسيس هذا فيه لي دو فونكسيون، سيتادير لا فونكسيون لينيير ولا فونكسيون افين. اذا بالنسبه لبرومييرمون هنا دي la droite, entre parenthèses, c'est-à-dire la droite. La droite D est la représentation graphique de la fonction affine qui passe par les points A11 et B1 demi 0. La première question montrait que f de x égale à 2x moins 1. C'est-à-dire, هنا كيسولني تيقول لي قلب لينا على لا فونكسيون افين شحال كتساوي، وداك الشيء اللي غتلقى هو هذا، غتلقى 2x moins 1. اذا باش نلقى هنا لا فونكسيون افين خاصنا دو دوني. اذا كما كنعرفوا بلي راه لا فونكسيون افين سيكري سو فورم اون ا اف دو اكس. لا فونكسيون افين سيكري سو فورم ديال اف دو اكس ايكال ا اكس بلس بي باش نكونوا متفقين. دونك هنا خاصني نلقى ا وخاصني نلقى بي، دونك هاد لي دو فالور خاصني نلقاهم. ولكن كيفاش غنلقى هاد لي دو فالور؟ هنا عندي المعطى اللي عندي هو لا ريبريزونطاسيون بارامتريك ديال هاد لا فونكسيون افين et se forme de D qui passe par les deux points. Est-ce qu'il y a D passe par les deux points, les homa A ou B, c'est-à-dire que on a f de 1 égale à 1 et f ديال 1 demi égale à 0. عقلوا مزيان ملي دابا الطريقه ديال السؤال هو اللي كيختلف، حيت بحال هذا الاغلبيه فيكم ما عمرو شاف بحال هاد لا كيستيون، ولكن كيشوف ديما غير بحال هادو كيعطيونا اف ديال واحد لو نومبر ايكال ان نومبر، اف ديال ان نومبر ايكال ان نومبر، ولكن ما عمرو تقريبا شاف هاد بحال الصيغه ديال السؤال بهاد الطريقه هادي. اذا بويسك لا دغوات دي باس باغ البوين ا 1 c'est-à-dire f ديال 1 ايكال 1 و لا دغوات دي باس باغ لو بوين بي c'est-à-dire f ديال 1 demi ايكال 0. هما هادو المعطيات اللي غنجبد من هادشي هذا. اذا on sait que et la fonction affine s'écrit sous forme f de x égale à ax plus b. عندي a وعندي b، هادو هما لي دو انكوني اللي خاصني نلقى. اذا غنحسب a كالكولون، هادشي راه درناه في لا سيونس نيميرو 3، ولكن دابا اكزارسيس جلوبال. دونك كالكولون a. كيفاش كنحسب a؟ عندي واحد القاعده ديال لا فونكسيون افين a égale à f de x moins f de y sur x moins y. كاين اللي كيدير f de x1 moins f de x2 sur x1 moins x2. كاين اللي كيدير f de a moins f de b sur a moins b بحال بحال. دونك f de x غنختار وحده، مثلا هنا عندي f de 1 غندير f de 1 moins عندي f de 1 moins f ديال واحد لو نومبر اخر f ديال 1 demi sur هنا عندي x moins moins y دونك هي 1 moins 1 demi. دونك هذه هي الطريقه باش غنحسب a اللي كيتسمى le coefficient directeur de la fonction affine f. دونك a égale f de 1 شحال كتساوي f de 1 هي 1 moins f de 1 demi f de 1 demi هي 0 sur 1 moins 1 demi الى واحد المقامات غنلقاه هي 1 demi. اذا واحد الا نقصنا منه النص غيبقى ليا النص. بغيتو الطريقه ديال توحيد المقامات ديروها 2 fois 1 هي 2 2 moins 1 هي 1 sur 2 ها هي ايكالا 1 sur 1 sur 2 ايكالا 1 fois دابا هاد لا سوستراكسيون غتولي لا ديفيزيون بلوتو غتولي ملتيبليكاسيون، وغنقلب هاد الكسره هذا هي 2 sur
1. C'est-à-dire 2. إذن A égale à combien? Égale à 2. Donc A égale à 2. ها هي A. لقيناها 2. Donc la fonction affine devient f de x égale à 2x plus غيبقى عندنا هنا واحد لانكوني اللي هو b. خاصنا نقلبو دابا على b. Donc calculons b. دابا خاصني نحسب b. عندي واحد لانكوني اللي هو b. كيفاش غنلقى b؟ غناخذ اما هاد المعطى اما هاد المعطى اللي هي سهله. كتبان لي هذه هي اللي سهله. قلنا f de 1 égale à 1. عندي f de 1 égale à 1 et غنحسب هنا f de 1. f de 1 égale à إلا عوضت x ب 1 هادي x غنعوضها ب 1 اشنو غتولي 2 fois 1 plus b. دونك عندي f de 1 égale à 1 وعندي f de 1 égale à 2 fois 1 plus b. يعني هادي égale à هادي. alors 2 fois 1 plus b égale à 1. كنحيد f de 1 f de 1 كتبقى ليا هادي وكتبقى ليا 1 ها هي. دونك 2 fois 1 هي 2 plus b égale à 1. يعني b égale à 1 moins هاد 2 غنجيبها هنا غتولي moins 2. دو b égale à 1 moins 2 هي moins 1. ها هي b égale à moins 1. دو f de x égale à a شحال هي 2. غنحط هاد x plus b وشحال b هي moins 1. دونك غندير moins 1. دونك هذه هي لا فونكسيون affine f dans la représentation graphique ديالها هي d qui passe par هاد les deux points. Passons à la question numéro 2 ou bien petit b. La question b فيها الكالكول. calculer f de 0. عندنا f de 0 égale هنا عوضنا x ب 0 هادي x غنعوضها ب 0 هي 2 fois 0 moins 1 égale 2 fois 0 هي 0 0 moins 1 هي moins 1. f de 2 égale هنا عوضنا x ب 2 هادي x غنعوضها ب 2 هي 2 fois 2 moins 1 هي 2 fois 2 هي 4 moins 1 هي 3. Voilà. Passons à la question petit c. La question C, déterminer l'image de 1 sur 2 par la fonction affine f. C'est-à-dire, l'image de 0 par la fonction f est moins 1. L'image de 2 par la fonction f est 3. Bref, l'image de 1 demi. C'est-à-dire, on f de 1 demi. Donc, f de 1 demi égale à ديما غنستعملو هادي هي 2 fois غنعوضها د x ب 1 demi moins 1 égale à 2 fois 1 demi هي 2 sur 2 moins 1 égale à 2 sur 2 هي 1 1 moins 1 هي 0. Donc l'image de 1 sur 2 par la fonction affine f est 0. Voilà. Passons à la question petit d. بالنسبة la question d, déterminer le point d'intersection entre d et l'axe des abscisses. هنايا le point d'intersection كنقلبوا على le point يعني بغينا les coordonnées ديالو ديال هاد le point c'est-à-dire x et y entre d. اشنو هي d؟ la droite d اشنو هي la représentation graphique de la fonction affine f. وهنا l'axe des abscisses راه هو l'axe des abscisses. donc كنقلبوا على le point d'intersection entre d et l'axe des abscisses. هنايا نعطيكم مع مثال. هنا l'axe des abscisses هو هذا. هنا عندي واحد لو بوين هنايا عنده واحد لابسيس x مثلا x1 شحال y ديالو y ايكال 0. ولا خديت واحد لو بوين هنايا مثلا x2 شحال y ديالو y ايكال 0 حيت ها هو y. يعني اي بوين خديتو من هنايا y ديالو ايكال 0. سيتادير هاد لاكس ديال لي زابسيس ليكواسيون ديالو هي y ايكال 0. سيتادير توجور y ايكال 0. اذا بالنسبه لهاد لو بوين هذا غيكون عنده y ايكال 0. نسميه مثلا قلنا y ايكال 0 سيتادير لوردوني ايكال 0. دابا خاصنا نقلبوا على x اللي خاصنا نقلبوا عليه اما y توجور ايكال 0. اذا فيما تشوفوا هاد لا كيستيون ديال لو بوين دانترسيكسيون اونتر
la droite et l'axe des abscisses, c'est-à-dire y égale à 0 toujours. Voilà. دابا كنقلبوا على x. ملي غنجيو هاد x اشنو هي d هي la droite, هي la représentation graphique de la fonction affine f. إذا هنايا c'est-à-dire que donc f de x égale à 0. Donc هنا عندنا x وهنا y هنا قلنا égale à 0. دابا غنقلبوا على x. Donc on va résoudre l'équation f de x égale à 0. دابا هذه قاعدة دائما ملي تسمعوا l'intersection entre la droite et l'axe des abscisses, c'est-à-dire il faut résoudre l'équation هذه égale à 0. Donc غنعوضوا f de x égale à combien? F de x هي هذه, هي 2x moins 1 égale à 0, c'est-à-dire 2x égale à هنا moins 1 غنجيبو لهنا غتولي 1. انا كندير هاد الفلاش غير باش نصغر ليسباس. Donc x égale à شحال؟ هي 1 sur 2. Donc l'intersection ou bien donc le point d'intersection entre D et l'axe des abscisses et E par exemple, x هي 1 demi وقلت لكم ديما y égale à 0 et voilà la réponse. Deuxièmement, deuxièmement, soit j'ai la fonction linéaire. Donc premièrement, تكلمنا على la fonction affine. دابا غندوزو la fonction linéaire. Soit j'ai la fonction linéaire telle que g de 2 égale à 3. La question A, déterminer g de x, c'est-à-dire il faut déterminer la fonction linéaire g. اشنو كندير؟ On a القاعدة شنو هي؟ f de x égale à ax. Donc هذه هي la forme ديال la fonction linéaire, c'est-à-dire f de x égale à ax. Donc calculons a. كيفاش كنحسب a؟ عندنا واحد القاعدة. عندي f de x égale à ax, هادشي شرحته لكم في séance numéro 1 و séance numéro 2. On a f de x égale à ax, c'est-à-dire a égale à f de x sur x égale à هنا عندي f ديال un nombre ou bien pardon هذه سميتها جي. غندير هنا جي بويسك سماوها جي غنسميها جي. اما f سميتها لا فونكسيون افين. دونك g de x sur x. عندي هنا جي ديال un nombre g de 2 sur هنا x هنا x هنا 2 غندير حتى هنا 2 ايكال شحال g de 2 g de 2 ايكال 3 c'est-à-dire 3 sur 2. انا لقيت a. دونك اشنو غتولي g de x؟ دونك g de x égale 3 sur 2 اللي هو a. كاين اللي كيحبس هنا عنده خطأ. إلا نسيتي x عندك خطأ. x voilà la fonction linéaire g. غندوزو لبتي b. La question B, déterminer l'antécédent de moins 7 par la fonction linéaire g. إذن بعد ما تيقول لك déterminer l'image يعني غتحسب f ديال g ديال هذاك لو نومبر. وملي تيقول لك déterminer l'antécédent d'un nombre, c'est-à-dire بغينا نلقاو x, c'est-à-dire f ou bien g, c'est-à-dire g de x égale هذا لو نومبر هذا moins 7. دونك هذا لو نومبر l'image ديال هذا وهذا l'antécédent ديال هذا. دونك كنقلبوا على x. إذا g de x غنعوض g de x شحال؟ 3 sur 2 x égale à moins 7. Donc هذه équation, c'est-à-dire x égale à عندي a x égale à b, c'est-à-dire x égale à b sur a هي moins 7 sur 3 sur 2 égale à moins 7 fois غنقلبوا هاد الكسر هي 2 sur 3. Donc x égale à moins 7 fois 2 هي moins 14 sur 3. Donc l'antécédent de moins 7 par la fonction linéaire g est moins 14 sur 3. Voilà la réponse. نمشيو دابا للبتي سي.
tu sais déterminer le point d'intersection entre delta. شنو هو delta? Delta هو la représentation graphique de la fonction linéaire g et l'axe des ordonnées. Donc, نعاود قبيله قلنا l'intersection entre D et l'axe des abscisses. L'axe des abscisses هي y égale à 0. C'est-à-dire واحد لو بوين سمينا قبيله E. هنا قلبنا على x قبيله اما y égale à 0. وهنايا بالنسبه l'intersection entre l'axe des ordonnées الى خديت مثلا هنا y1 x égale à combien؟ ها هو x. الا بغيت x غنمشي تنتلاقى مع لاكس ديال لي زيكس. هنا غنقرا هذه هي 0. الا خديت مثلا هنا y2 شحال x ديالها؟ x égale à combien؟ غنمشي تنتلاقى مع لاكس ديال لي زيكس هو هذا سيتادير 0. هنا y مثلا هنايا 3 y3 شحال x égale à combien؟ x égale à 0. دونك هاد لاكس ديال لي زوردوني ليكواسيون ديالو هي x égale à 0. يعني توجور x égale à 0. وهنا لاكس دي زابسيس توجور y égale à 0. يعني اي بوين كاين هنايا y ديالها هي 0. باغ اكزومبل او هنا عندنا لوردوني ديالو هي 0. وإلا خدينا هنايا قلنا x égale à 0. يعني ناخذ مثلا واحد لو بوين جي x égale à 0 وكنقلبوه هنا على y. اذا هو هذا السؤال المطروح دابا. بغينا نلقاو déterminer le point d'intersection entre delta et l'axe des ordonnées. هنا delta est la représentation graphique de la fonction linéaire g. غنكتبها دابا غنشير ليها. انا كتبتها هنايا delta est la représentation graphique de la fonction g. و d la représentation graphique de la fonction affine f. مزيان. إذا قلنا هنا نرجع لهنا قلنا l'intersection entre l'axe des ordonnées c'est-à-dire x égale à 0. يعني غنحسبو سميت هاد لا فونكسيون جي. يعني غنحسبو جي دو 0. هنا x égale à 0 ها هي في بلاصه x هنايا في بلاصه هاد x في بلاصه هاد x درنا 0. غنحسب هي 3 sur 2 fois 0 égale شحال؟ هي 0. Donc l'intersection entre delta et l'axe des ordonnées et هنا x égale à 0 y égale à 0 c'est-à-dire يعني هنايا l'origine ديال الروبير يعني o 0 0 ماشي توجور سميتو لا غير في هذه الحاله 0 0 واصلا ديما 0 0. علاش؟ لان ديما كنحسبوا الجي ديال 0 توجور ايكال 0. دونك ليماج ديال لا فونكسيون linéaire toujours 0. يعني il passe toujours par l'origine de repère. هادشي ديجا شرحته في لا سيونس نيميرو 1 وفي لا سيونس نيميرو 2. Par contre, la fonction affine, la représentation graphique ديالها, il ne passe pas par l'origine. نعاود. La représentation graphique de la fonction linéaire passe toujours par O. يعني l'origine ديال الروبير. اما بالنسبه la représentation graphique ديال la fonction affine ne passe pas par l'origine ديال le repère. Passons à la question suivante. Alors, بالنسبة la troisième question, troisièmement, نعاود. بالنسبة premièrement, تكلمنا على la fonction affine. La représentation graphique ديالها هي la droite D. بالنسبة deuxièmement, تكلمنا على la fonction linéaire G. La représentation graphique ديالها هي la droite delta. بالنسبة troisièmement, غنتكلم عليهم بجوج. قال لك tracer dans le même repère orthonormé OIJ les droites D et delta. شكون هو D هذا؟ La droite D هي la représentation graphique ديال la fonction affine. كيفاش غنرسم انا هاد دلتا؟ غنشوف هنايا عندي f de x égale 2x moins 1. عندي f de 0 اللي حسبتها هي moins 1 و f de 2 égale 3. ولكن هما قالوا لي في لي نونسي في لي دوني d passe par le point A 1 1 et B 1 demi 0. اذا غنرسم هاد لي بوين. عندي A 1 1 ها هي 1 x égale 1 y égale 1. ها هي x égale 1 y égale 1. l'intersection ديالهم تقريبا هنا. Voilà le point A. هنا A. Le point B عندي 1 demi 0.
الا ما بغيتوش تاخذوا هادو حسبوا شي وحدين من عندكم ولا هادي ولا هادي. دونك خاصني غير جوج. دونك ان دومي زيرو ولا انا غندير 2 3 باغ اكزومبل. ها 2 3 1 2 3 تقريبا. دونك ها لو بوين بي. دابا غنرسم لا دغوات دي. دونك غنرسم لا دغوات دي باسون باغ ا اي بي. غيدوز من هاد لي دو بوين تقريبا. فوالا. دونك غندير هنا دي. دي هي la représentation graphique de la fonction affine f. غنمشي دابا نرسم دلتا. دلتا هي la représentation graphique de la fonction linéaire g. قلنا la fonction linéaire g toujours passe par l'origine ديال الريبير، يعني اصلا غتمر من هاد او سون ديسكوسيون. غنقلب على واحد لو بوين اخر. هنا عندي في المعطيات هنايا عندي جي دو 2 ايكال 3. جي ديال 2 ايكال 3. هنا 1 2 1 2 3 يعني غتمر حتى هي من لو بوين بي. ولا غناخذ مثلا غناخذ واحد الا حسبت مثلا جي. الا حسبت هنا جي دو 1 غتعطيني هي 3 sur 2 fois 1. هي 3 sur 2 هي 1,5. 1,5 هي 1. ليماج ديالها هي 1,5 تقريبا هنا وهنا. دونك غدوز من هنا ومن هنا تقريبا 1,5. لا هذه 2. دونك 1 هنا 1 2 يعني 1,5 غتكون هنايا تقريبا هنا تقريبا. دونك غنرسم لا دروات كي باس باغ او و بي. فوالا. دونك هذه هي لا دروات دلتا qui représente la représentation graphique de la fonction linéaire f ou bien g. Voilà. إذن هذه هي la représentation graphique ديالهم جوج. Donc passons à la question suivante. Pour la question numéro 4, résoudre graphiquement et algébriquement l'équation f de x égale à g de x. إذن هنا عندي deux questions. On veut résoudre graphiquement et algébriquement l'équation. Donc غنسبقو graphiquement. Graphiquement, f de x égale à g de x, c'est-à-dire إلا قلنا graphiquement يعني من هاد la représentation graphique. f de x égale à g de x. هنا la représentation graphique ديال f de x هو لا دغوات دي. وبالنسبة لجي دي اكس لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديالها هو دلتا. إلا بغينا اف دو اكس ايكال جي دو اكس يعني فين كيتقاطعوا دلتا و دي، يعني لانترسيكسيون اونتر دي اي دلتا، سيتادير لانترسيكسيون اونتر لا دروات دي اي دلتا. إذن لانترسيكسيون اونتر دي اي دلتا. اشنو هو الانترسيكسيون اونتر دي اي دلتا؟ هو لو بوين بي. شحال اكس ديالو؟ اكس ديالو ايكال 2. هنا اكس ايكال 2 وشحال ايكغيك 3. انا ملي كنسمع ليكواسيون ريزولفر غرافيكمون ليكواسيون يعني كنقلبوا على اكس فقط. هنا شحال اكس ديال هاد لو بوين ديال الانترسيكسيون ديالهم؟ هو 2 اي 2. Donc, la solution de cette équation est 2. يعني x. دابا غنمشيو géométriquement ou bien pardon algébriquement. Donc غندير هنايا algébriquement. يعني إلا سمعت graphiquement كنشوفها لا ريبريزونطاسيون غرافيك. إلا سمعت algébriquement ما عندي ما ندير
بلا ريبريزونطاسيون graphique. Donc اشنو غندير؟ f de x égale à g de x. On veut résoudre cette équation là. هي دي اللي مطلوبه. algébriquement غنعوض f de x. شحال عندي f de x؟ عندي هي 2x moins 1. غنعوض f de x هي 2x moins 1 égale à g de x. شحال؟ g de x هي هذه، هي 3 sur 2x. 3 sur 2x. دابا غنحل هاد ليكواسيون هادو. درنا ديجا لي زيكواسيون. دونك غندير هنايا مجهول في طرف معلوم في طرف، سيتادير 2x. هاد 3 sur 2x غنجيبوها ا غوش غتولي موان 3 sur 2x ايكالا هاد موان 1 غنديوها على اليمين غتولي 1. هنا شنو غندير؟ غنوحد المقامات. الا بغيتو نوحدو المقامات لكلشي نوحد المقامات. واخا هاهي هنا غنديرو x وهنا كاينه x وهنا. دونك شنو هو المقام الموحد؟ 2 2 2. هنا 2 fois 2 هي 4. هنا 2 fois 1 هي 2. هادي غنضربوها في 1 هي 3 وهنا غنضربو في 2 هي 2. دونك غنحيدو المقامات. هي 4x moins 3x égale à 2. 4x moins 3x هي x égale à 2. دونك نفس الجواب 2 هي هادي 2. دونك 2 le nombre 2 est la solution de cette équation. بالنسبة للcinquième mot, déduire le point d'intersection entre D et delta. شنو هو le point d'intersection؟ إلا بغيتو هنايا graphiquement هو le point B de coordonnées 2 3. إلا بغيتو géométriquement ولا algébriquement شنو غنديرو؟ عندي ديجا x égale à 2. x égale à 2. غنحسبو f de x ولا f غنحسبو f de 2 ولا g de 2. دونك هنايا on a x égale à 2. Donc g de 2 égale à شحال؟ g de 2 هي 3 sur 2 fois شحال قلنا x égale à 2. دونك هاد 2 غتمشي مع 2 هي 3. ou bien غديروا عا وحده، اما هادي اما الاخرى اللي غندير، ولا f de 2. الا بغيتو ديروا تحسبوا f de 2 شحال عندي f de x؟ f de x هي 2x moins 1. الا بغيت نحسب f de 2 غنعوض هاد x ب 2. دونك هي 2 fois 2 moins 1. هي 2 fois 2 هي 4. 4 moins 1 هي 3. دونك نفس الجواب نفس لا ريبونس هي 3 3. دونك x égale 2 وشحال f de 2 ولا g de 2 هي 3. d'où l'intersection entre D et delta et le point B de coordonnées شحال قلنا x 2 وشحال ليماج ديال 2 هي 3. حسبنا غتحسبوها اما بالجي غتستعملوا عا وحده. انا بغيتكم عا تعرفوا الطريقه وصافي ونتاكدوا. دونك هذا هو لو بوين دانترسيكسيون سيتادير 2 3. ها هي 2 و 3. ها هو لو بوين بي هو الانترسيكسيون اونتر دي اي دلتا. اشنو هو دي؟ هو لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال لا فونكسيون افين اف. وشنو هي دلتا؟ هي لا ريبريزونطاسيون غرافيك د لا فونكسيون لينيير جي. ندوزو لا كيستيون اخر سؤال وقيله. Alors, بالنسبة لا dernière question, compléter le tableau. عندي هنا x و f de x. لو طابلو غنعمرو غرافيكمون غنستعمل هاد لا ريبريزونطاسيون غرافيك. f de x عندنا لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديالها هي لا دروات دي، غير باش نعقل. وبالنسبة هنايا لا فونكسيون جي لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديالها هي لا دروات دلتا. إذا هنا غنستعمل الأحمر لا كولور روج، وهنايا بالنسبه لهذه لا كولور فيرت غير باش ما نتلفش. دونك غنبداو هنا بالنسبه لهاد الطابلو الاول. هنا عطاوني اكس وقال لي شحال كتساوي اف دو اكس، يعني عطاوني لابسيس وهنا قالوا لي شحال لوردوني. راه ملي كتسمعوا اف دو اكس راه هي ايكغيك، جي دو اكس راه هي ايكغيك. اذا هنا الا كان اكس ايكال 1 غنقلبوا على شحال ايكغيك. ها هي اكس لاكس ديال لي زيكس x égale à 1. ها هي 1. دونك كنقلب على y شحال، ولكن كيف لا ضغوات الدي. ها لا ضغوات الدي اللي بلو روج غنمشي انا غنطلع حتى نتلاقى مع لو روج اللي هي لا ريبريزونطاسيون
غرافيك ديال لا فونكسيون افين اف، وغنقرا شحال ايكغيك ايكغيك كومبيان ايكغيك ايكال 1. دونك غندير 1 سيتادير ليماج ديال 1 هي 1. بالنسبه لهادي عطاوني ايكغيك ولا كيستيون شحال كتساوي اكس. اذا في ايكغيك ايكال موان 1 ها هي ايكغيك فين هي موان 1 ها هي موان 1. وغنمشي نتلاقى مع لا دغوات دي سيتادير لي بلو روج شحال اكس ديال هاد لو بوين. اكس ديال هاد لو بوين غنمشي باش نقرا اكس ها هو لاكس ديال لي زيكس. هنا غنمشي نقرا هي 0 دونك غندير هنا 0. هادي الا بغيتو غرافيكمون بغيتو الجبريكمون غتحسبوا اف ديال 1 راه غتلقاوها هي 1 و اف ديال 0 غتلقاوها هي موان 1. نمشيو للجي غنخدم بلا دغوات دلتا. علاش؟ لان لا دغوات دلتا هي لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال لا فونكسيون لينيير جي. انا اللي كيهمني دابا هو الخضر، هو داك لا دغوات اللي بالخضر. الا كان اكس ايكال 1 ها هي اكس ايكال 1 شحال ايكغيك. غنمشي انا نتلاقى مع اللون الخضر لا كولور فيرت هي هادي نكمل حتى لهنايا هي هادي. دونك 1 غنطلع حتى لهاد لو بوين وغنجي نقرا ايكغيك شحال ايكغيك ايكال كومبيان هي هادي. ايكغيك هنا راه 3 سور 2 1,5 سيتادير 3 سور 2 هي هادي. وغندير هنا 3 سور 2 وهنا عطاوني ايكغيك اللي هي جي دو اكس. الا قلت ايكغيك يعني راه جي دو اكس. جي دو اكس ايكال 3 يعني ايكغيك. فين هي ايكغيك ايكال 3؟ عندي هنا هادي ايكغيك 0 1 2 3 ها هي ايكغيك ايكال 3. غنمشي نتلاقى مع لا دغوات دلتا ها هي لا دغوات دلتا اللي بالخضر وغنهبط نقرا اكس شحال كتساوي اكس ايكال كومبيان 2. اذا غندير هنا 2. هادي الا بغيتو تخرجوا لي دوني غرافيكمون. دونك خلاصه القول كنظن بان هاد ليكزارسيس فعلا اكزارسيس جلوبال حيت حاولت باش نوع فيه لي كيستيون. دونك هاد لا سيونس سي اون سيونس كي تري ريش جي فاريي لي كيستيون. دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا واستفدتوا من هاد لا سيونس يعني لو ماكسيموم بوسيبل. دونك اش غنقول لكم سي يو نيكست تايم ان شاء الله.